عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم نقدم لكم واحد الوصفه تاع السكاكر او لي بونبون لعلاج السعال وتقويه المناعه بمواد طبيعيه للكبار والصغار. خليكم على الفيديو. كنحتاجوا في المقادير نصف كاس تاع الماء، كاس سنيده، عصير حامضه، 2 معالق تاع سكينجبير طري، معلقه صغيره تاع قرنفل، معلقه صغيره تاع القرفه، 2 معالق كبار تاع عسل الحر، مبشور ليمون حامض. ندوزو لطريقه التحضير. كناخذوا سكينجبير كنحكوه في الحكاكه بحال هاد الطريقه. على ذكر السكينجبير فهو مفيد للسعال ويحتوي على مضادات الأكسدة ويطهر الحلق والجهاز التنفسي. وبالنسبة للقرفة تساعد على علاج الالتهابات الحلق والحنجرة. بالنسبة لفوائد قرنفل فهو يحتوي على زيوت عطرية مضادة للجراثيم والفيروسات، وهو منظف قوي للقصبات الهوائية. يعتبر العسل ملطف للحلق والحنجرة وهو دواء لكل داء. ناخذ كسرونة كنحطو فيها نصف كاس تاع الماء، كنحطو فيها كاس سنيدة وكنحطوهم فوق البوطة حتى كتذوب السنيدة. نوضعوا الخليط فوق البوطة على نار مهيلة. بعد ما داب لينا السكر كنضيفوا عليه معلقه تاع قرنفل، كنديروا معلقه صغيره تاع القرفه، كنديروا سكينجبير، ما درنا العناصر الاولى كنزيدو عصير الحامض ومبشورة الحامض. نخليو الخليط فوق البوطة حتى كيتقاد. بعد ما غلى لينا الخليط في هذا الشكل كنزيدو عليه العسل. مع العسل كنخليو الخليط فوق البوطه 5 دقائق. غنصبوا الخليط ديالنا في قالب السيليكون. تاع السكاكر ديالنا كنتمنى انها تعجبكم، والى عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في القناه ديالي.